السلام عليكم طلاب الجامعة شعبة البيولوجيا. في هذا الفيديو هذا اللي غادي يكون اول فيديو في القناة اللي غادي نقراو فيه لو تيسو ابيثيليو ولا اش كيتسمى بليبيثيليوم. اولا غادي نبداو بلي جينيراليتي. Un épithélium est un tissu formé de cellules jointives juxtaposées et solidaires. فلو تيسو ابيثيليوم من بين يعني هو نسيج من بين الانسجه اللي عنده واحد المميزات. من بين هاد المميزات فهو كيتميز دي سيلول جوانتيف، يعني وحده حدا الاخرى les unes des autres par des systèmes de jonction et séparés de tissus conjonctifs sous-jacents. يعني فهاد ليبيثيليوم فكيتميز بانه كيتوفر على دي سيلول جوانتيف جيكستابوزي اي سوليدير وحده حدا الاخرى les unes des autres par des systèmes de jonction، يعني بواحد انظمه ديال لي جونكسيون اللي غادي نتعرفوا عليهم من بعد. et séparés de tissus conjonctifs sous-jacents، وكاين تحت منه واحد النسيج يعني دموي تحت منه. هاد النسيج الدموي اللي تحت منه كتفصل بيناتهم واحد لا لام بازال. اذا لو تيسي ابيثيليوم دائما كيكون تحت منه ان تيسي كونجونكتيف، وما بين هاد لو تيسي ابيثيليوم ولو تيسي كونجونكتيف كاينه واحد لا لام بازال. وكما كنشوفوا هنا هما هاد لي سيلول اللي كنا جوانتيف، يعني وحده حدا الاخرى، ولتحت هنا كاين عندنا لو تيسي كونجونكتيف وكتصل بيناتهم لا لام بازال. معلومات اخرى بخصوص كتعلق بلو تيسي ابيثيليو. لي ابيثيليوم سون توجور افاسكولير. اش كتعني افاسكولير؟ سي لابسونس دي فيسو سونغان، يعني ما كاينينش الشعيرات الدمويه. لو تيسي كونجونكتيف كما كتشوفوا هنايا كاينين فيه هاد لي فيسو سونغان. Leur nutrition est assurée par des capillaires du tissu conjonctif، يعني الشعيرات الدمويه اللي كيكونوا في لو تيسي كونجونكتيف هما اللي كيوفروا الغذاء ديال هاد لو تيسي ابيثيليوم. وكيمروا هاد لا نوتريسيون كتمر عبر هاد لا ممبران بازال اللي غادي نشوفوا دابا مناش كتكون هاد لا ممبران بازال اللي كتفرق ما بين لو تيسي ابيثيليوم و لو تيسي ابيثيليو و لو تيسي كونجونكتيف. La membrane basale, à travers d'elle, se font les échanges entre le tissu épithéliaux et le tissu conjonctif. يعني من خلال هاد لا ممبران بازال كيتموا هادوك التبادلات ما بين ليبيثيليوم و لو تيسي كونجونكتيف. هاد لا ممبران بازال مكونه من جوج حوايج. كاين فيها لا لام بازال ولا لام ريتيكولير. لا لام بازال au contact de la partie basale، يعني كيفاش او كونتاكت دو لا بارتي بازال، يعني عندها علاقه مع لا بارتي بازال ديال لي سيلول دو تيسي ابيثيليو. هاد لو تيسي ابيثيليو كما قلنا كيتكون دي سيلول جوانتيف وحده حدا الاخرى. هاد دي سيلول جوانتيف عندهم ان بول ابيكال هو الفوقاني ديالهم و ان بول بازال هو هاد التحتاني ديالهم، يعني لا بارتي بازال يعني لا لام بازال او كونتاكت دو لا بارتي بازال ديال هاد لي سيلول ديال لو تيسي ابيثيليو. عاد من بعد كاينه لا لام ريتيكولير فيبر بلوز او موان ايبيس رونفورسون لا لام بازال. هاد لا لام ريتيكولير كتكون من الياف دي فيبر. الياف يعني سميكه نوعا ما، والدور ديالها هو تقويه هاد لا لام بازال. من بعد لي زيبيثيليوم اون دو تيب دو فونكسيون برينسيبال، يعني هاد لي زيبيثيليوم كاينين عندنا جوج انواع وكل نوع عنده كيقوم بواحد الدور معين. Les épithéliums de revêtement وعندي les épithéliums glandulaires. دابا غادي نتعرفوا على كل واحد فيهم ونعطيو معلومات بساط، عاد من بعد غادي نتعمقوا في كل واحد فيهم. Les épithéliums de revêtement ils forment le revêtement des cavités de l'organisme ainsi que la surface du corps، يعني بحال كي هاد les épithéliums de revêtement بحال كيديروا هذاك الحمايه ديال لي كافيتي دو l'organisme، يعني التجويفات اللي كيكونوا في عضو معين هادو تيكون بحال كيحميو هذيك التجويفات اللي كيكونوا في شي عضو انسي كو لا سيرفاس دو كور. هادي واضحه. Les épithéliums glandulaires ils constituent des éléments qui peuvent être soit regroupés en organes، يعني هاد les épithéliums glandulaires ils constituent des épithéliums qui peuvent être يعني des éléments qui peuvent être regroupés soit en organes، يعني هاد les épithéliums glandulaires يمكن يكونوا مجمعين في شي عضو يعني organe. la glande salivaire, foie et la glande endocrine، يعني
الغدة يعني المخاطية، يمكن يكونوا مثلا في الأفواء الكبد اي لا غلوند اندوكرين. من غادي نزيدو نتعمقوا اكثر غادي نعرفوا شنو هي لا غلوند ساليفير، غادي نعرفوا شنو هي لا غلوند اندوكرين، لا غلوند اكزوكرين. من غادي ندخلوا لو تيسي ابيثيليوم غلونديلار. هذا من بعد كيقول لك سواء اسوسيي ان ابيثيليوم دو ريفيتمون، يعني يمكن لينا نلقاو يعني في ان ابيثيليوم دو ريفيتمون يكون في نفس الوقت ان ابيثيليوم غلوندولار، يعني كيما لا غلوند دو لا ميكوز ديجستيف، يعني الغدة المخاطية الهضمية. سواء ان اليمون اونيسيلولار دون ان ابيثيليوم دو ريفيتمون، يعني يمكن يكون واحد عنصر يعني احادي الخليه داخل، يعني كاين في واحد ليبيثيليوم دو ريفيتمون بحال لي سيلول كاليسيفور. ملي غادي نطرقوا ليها طبعا من غادي ندخلوا لو تيسي غلوندولار. هذه كانت عباره عن مقدمه. دابا غادي ندخلوا ليبيثيليوم دو ريفيتمون. فبالنسبه لليبيثيليوم دو ريفيتمون بلاتي نقرب شويه. بالنسبه لليبيثيليوم دو ريفيتمون، l'épithélium de revêtement revêt l'extérieur du corps et les cavités de l'organisme. هو هادشي اللي قلنا قبيله، يعني تيحمي لينا ولا تيدير بحال واحد الغطاء l'extérieur du corps يعني خارج الجسم، و les cavités de l'organisme يعني داخل في الجسد. exemple l'épiderme est un épithélium de revêtement، بحال مثلا الجلد فهو un épithélium de revêtement. C'est un tissu épithélium de revêtement qui constitue une interface entre le monde extérieur et le milieu intérieur. يعني هاد l'épiderme اللي قلنا حنايا ان tissu épithélium de revêtement فهو كيشكل واحد الحاجز ما بين الوسط الخارجي والوسط الداخلي في الجسد. Les caractéristiques, la plupart des épithéliums répondent à un schéma d'organisation générale. يعني أغلبية هاد لي تيسي ابيثيليوم دو ريفيتمون عندهم واحد الشيما، يعني واحد التنظيم اللي الاغلبيه ديالهم كيتميزوا به. l'existence d'un anneau de jonction étanche au niveau de ces jonctions de deux membranes cellulaires adjacentes sont fusionnées. Cet anneau permet de reconnaître un domaine apical et un domaine latérobasal. هاد لو سيستيم دو جونكسيون اش قلنا حنايا، بقيت نتذكروا لك كنتو مركزين معايا. غادي تذكر بانني قلنا في الابيثيليوم اون جينيرال ما قلناش هذا دو ريفيتمون ولا هذا غلوندولار، قلنا اون جينيرال فهو كيتكون من دي سيلول جوانتيف. هاد لي سيلول جوانتيف ما جاوش بقاو ملاصقين زعما مع بعضياتهم، فهادو ملاصقين بواحد ان سيستيم دو جونكسيون، ان سيستيم دو جونكسيون قلناها. هاد السيستيم دو جونكسيون ها شفناه، قال لك لي دو ممبران سيلولار، يعني خليه عندها واحد لا ممبران بلازميك وخليه اخرى حتى هي عندها ممبران بلازميك كيرتبطوا فيما بينهم تاع سيستيم دو جونكسيون. هذا السيستيم دو جونكسيون بحال شكل ان نانو دو جونكسيون، بحال شكل واحد الخاتم، ان نانو دو جونكسيون. هاد نانو دو جونكسيون غيخلينا اننا نميزوا هاد الخليه ان دو دومين، ان دومين ابيكال هو في الاعلى وان دومين لاتيرو بازال في الاسفل. Le domaine basal, les épithéliums de revêtement reposent sur le tissu conjonctif. هذه قريناها. Choisissant par l'intermédiaire d'une membrane basale. دوين عليها. يعني les épithéliums de revêtement reposent sur le tissu conjonctif. يعني ديما تلقاو ان épithélium تحت منه ان tissu conjonctif وكتصل فيما بيناتهم une membrane basale. واحد la remarque, la mise en évidence en microscope optique nécessite le recours à des colorations سبيسيال. يعني الا بغينا نشوفوا هاد لو دومين بازال اللي كيكون مثلا عندنا لي سيلول دي تيسي ابيثيليوم وعندي لو تيسي كونجونكتيف ما بيناتهم واحد لا ممبران بازال، ميمكنش ليا نشوفهم يعني في الميكروسكوب اوبتيك حتى ندير واحد التلوينات معينه. لو دومين ابيكال دابا ديريكتومون او كونتاكت، بلاتي ندير هادشي directement au contact du milieu extérieur de la lumière. Des cavités peuvent être le siège de diverses différenciations comme les microvillosités. نعاودو نقراو هادي مزيان. directement au contact du milieu extérieur ou de la lumière des cavités. يعني
تيكون عنده واحد يعني اتصال مباشر مع الوسط الخارجي ولا هذوك التجاويف اللي دوينا عليهم. peut-être le siège de diverses différenciations contre comme les microvillosités. Les microvillosités, ce sont des différenciations qui se trouvent dans le domaine apical de la cellule. عاد من بعد عندي لي سيل فيبراتيل اللي غادي نطرقوا ليهم، غادي نشوفوا شنو هما لي ميكروفيلوزيتي وشنو هما لي سيل فيبراتيل. Les microvillosités correspondent à une évagination cytoplasmique, un échange de substances plus important. يعني الدور ديال لي ميكروفيلوزيتي هو كيلعبوا الدور ديال un échange de substances plus important. يعني هما عندهم علاقة مع دوك التبادلات اللي كديرهم الخلية مع الوسط الخارجي ولا مع الوسط اللي كتكون فيه. Au microscope optique, ils correspondent à la succession régulière de tirés à la succession régulière de tirés au domaine. En microscope optique, ils correspondent à la succession régulière de tirés dans le domaine apical de la cellule. يعني في microscope optique كيبانوا لنا بحال شكل دي تيغي في le domaine apical ديال لا cellule. غادي نطرقوا لهذا الشيء دابا. Elles ont une hauteur peu variable de l'ordre d'un micron à une importante fonction d'absorption. يعني هادوك لي ميكروفيلوزيتي فهما كيتواجدوا على السطح ديال الخلية يعني بواحد الأحجام متغيرة، ولكن الدور الرئيسي ديالهم هما كيلعبوا واحد الدور في لابسوربسيون. هذا من بعد غادي نشوفوا دابا الانواع ديال هاد لي ميكروفيلوزيتي، وغادي نشوفوا كاينين 3 ديال الانواع وكل نوع عنده مميزات خاصة به. فبالنسبة لي ميكروفيلوزيتي peuvent se présenter sous 3 formes. La forme الأولى عندي plateau strié، عندي bordure en brosse وعندي les striocyle. فبالنسبة لي plateau strié les microvillosités présentent la même taille. يعني les microvillosités هاد البلاطو strié ce sont des microvillosités اللي عندهم la même taille يعني نفس الحجم. Et on retrouve ce type d'organisation au niveau de l'intestin grêle. يعني هاد النوع ديال les microvillosités عندهم la même taille. Deuxième type عندي bordure en brosse. Les microvillosités sont de taille inégale. يعني هاد les microvillosités عندهم ما عندهمش كاملين نفس لا taille، يعني la taille inégale ديال les microvillosités. On retrouve ce type d'organisation au niveau du tube contourné du rein. يعني الملخص غادي نشوفوا بعدا les striocyle. Ces microvillosités sont de grande taille et s'agglutinent en touffe. On les trouve dans les épithéliums à fonction excératoire. عندي دابا 3 ديال الانواع. باش انني نبقى نفرق بيناتهم خاصني نشوف بعدا الشكل ديالهم وكل وحده فيهم باش كتمثل. فبالنسبه لي بلاطو ستريي لي ميكروفيلوزيتي عندهم لا مين طاي. فبالنسبه لي بوردور ان بروس لي ميكروفيلوزيتي سون دو طاي انيغال اي لي ستريوسيل لي ميكروفيلوزيتي سون دو غران طاي. وقلنا اي ساغلوتين اون توف. فبالنسبه لي بلاطو ستريي ها هما اش قلنا عندهم لا ميم طاي. وبالنسبه لي بوردور ان بروس اون طاي انيغال اي لي ميكروفيلوزيتي في لي ستريوسيل قالك sont de grande taille et s'agglutinent en touffe. يعني الا شفتي راه كيتجمعوا على شكل واحد اون توف. نعاود واحد ملخص بسيط. لي بلاطو ستريي لي ميكروفيلوزيتي سون دو تاي. ماشي بالضروري انك تحفظهم، ولكن خاصك ملي تشوف كل وحده فيهم تعرف بلي راه هذه راه بلاطو ستريي، هذه بوردور امبروس، وهذه ستريوسيل، وممكن لك توصفهم بلا انك تكون حافظ. يعني الاهم هو انك تكون فاهمهم. لي بلاطو ستريي لي ميكروفيلوزيتي سون دو ميم تاي. هذه دو تاي انيغال وهذه دو غران تاي اي ساغلوتين اون توف. دابا غادي ندوزو لي سيل فيبراتيل. بالنسبه لي سيل فيبراتيل ils sont mobiles
et permettant de diriger certains corps solides inégales. يعني بالنسبة للميكروفيلوزيتي الدور ديالهم هما l'absorption، يعني الدور ديال les échanges de la cellule entre le milieu extérieur et le milieu intérieur. وبالنسبة les cils vibratiques هو الدور de protection. Ils sont mobiles et permettant de diriger certains corps solides inhalés. يعني diriger certains corps solides inhalés، يعني تبعدوا اي حاجه يمكن لها تشكل خطر على الخليه تبعدوها عليها. ils sont mobiles، يعني راهما موبيل. هاد لي سيل فيبراتيك كيتسموا باللغه العربيه الاهداب. وهاد لي سيل فيبراتيل فيهم انواع، فيهم وحدين كيتحركوا وحدين ما كيتحركوش، وهما هادو اللي كنقراو حنا دابا. ils sont mobiles permettant de diriger certains corps solides inhalés. وعندنا مثال ابيثيليوم برونشيك، يعني الهواء كيتواجد في القصبه الهوائيه. من بعد غادي نشوفوا لي فونكسيون اي لي بروبريتي ديال هاد لو تيسي ابيثيليو دو ريفيتمون، لابيثيليوم دو ريفيتمون. غادي نشوفوا الدور ديالو، الخصائص. لي فونكسيون دي زابيثيليوم سون نومبروس، يعني راه عندهم بزاف ديال الادوار، ولكن حنا غادي نحصروهم في هادو. لا بروتيكسيون كما قلت لك، عندها لابسوربسيون لي ميكروفيلوزيتي، ولا لا بروتيكسيون هما لي سيل فيبراتيل، ولا réception et renouvellement des épithéliums، وعندي les mouvements et les échanges. فبالنسبة لا بروتيكسيون عندك vis-à-vis du milieu extérieur، يعني عندهم علاقة بواحد le milieu extérieur. Il peut être mécanique grâce à la cohésion des cellules entre elles، ou chimique grâce au mucus synthétisé par les cellules épithéliales. فمثلا l'estomac الاستوما، فمني كتبغي تفرز يعني باش يمكن لها تهضم الماكله اللي بحال مثلا اللي تناكلو، اللي بغات الاستوما باش يمكن لها تهضم هذيك الماكله، فتفرز واحد الاحماض معينه باش كيمكن هذيك باش يمكن لها انها تهضم الماكله. من بعد عندي vis-à-vis du milieu extérieur. Elle peut être mécanique grâce à la cohésion des cellules entre eux, ou chimique grâce au mucus synthétisé par les cellules épithéliales. هذه واضحه. عندك l'absorption notamment au niveau de l'intestin ou les différenciations apicales augmentant la surface des échanges. هما اللي دوينا عليهم la microvillosité. Donc la protection كاينه عند les cils vibratiles، وعندك l'absorption كاينه عند les microvillosités. Les mouvements des structures de surface grâce à la présence de cils vibratiques، يعني الحركات بحال مثلا دابا كيتواجدوا لي سيل فيبراتيل في الانبوب الهضمي، يعني ملي كتاكل الماكله هما تيساعدوا باش انها كتهبط الماكله، كتهبط عن طريق هذيك لي سيل فيبراتيل. فيمكن لك انك تاكل الماكله وانت مقلوب راسك لتحت ورجليك الفوق والماكله غادا تهبط. علاش؟ حيت كاينين هاد لي سيل فيبراتيل. من بعد عندي لي زيشونج لير اير سون اورين اي سون. الأهم في هادو هما لي بروتيكسيون و لابسوربسيون. من بعد غادي نقراو classification des épithéliums de revêtement. La classification des épithéliums de revêtement، بلاتي نقرب. La classification des épithéliums de revêtement fait selon 3 critères. كنقراو la forme des cellules les plus superficielles, le nombre des couches cellulaires et le type de différenciation des cellules qui le composent. Premièrement, غادي نقراو selon la forme des cellules superficielles on distingue. عندي les épithéliums pavimenteux، عندي les épithéliums cubiques، وعندي les épithéliums prismatiques. فبالنسبة les épithéliums pavimenteux، les cellules les plus superficielles sont aplaties، يعني plat، plus larges que hautes، يعني هما طوال الطول، يعني هما عراض، ويعني الطول ديالهم قليل. les épithéliums cubiques، les cellules les plus superficielles sont larges que hautes، بحال يعني تقريبا بحال، ولكن كاين واحد اختلاف يعني في الشكل اللي غنشوفوه دابا. عندي les épithéliums prismatiques ou cylindriques، علاش كندير ان cylindre. les cellules les plus superficielles sont hautes que large. هنا غادي نشوفو عندي pavimenteux، عندي يعني pavimenteux كي كتكون بحال هكا plus large que haute،
وهذه كوبيك يعني على شكل واحد تقريبا بحال المربع. بريزماتيك يعني على شكل واحد ان سيلندر. من بعد غادي نشوفو سولون لو نومبر دو كوش دو سيلول. عندي لي زيبيتيليوم سامبل ne possède qu'une seule couche des cellules qui repose toutes sur la lame basale. يعني كاينه واحد لاكوش وحده ديال لي سيلول وكتكون يعني على لا لام بازال. وعندي لي زيبيتيليوم stratifiés comportent plusieurs assises cellulaires superposées. يعني كيكونوا مجموعه يعني من الطبقات، كل طبقه فيها عدد يعني من الخلايا. لي بسودو ستراتيفي نفس البرانسيپ ديال لي ستراتيفي، ولكن كنلقاو في لو بول ابيكال تلقاو دي ميكروفيلوزيتي ولا دي سيل فيبراتيل. هنا كنشوفو سامبل يعني اون سول كوش، هادي ستراتيفيه يعني بليزيور كوش، وهادي بسودو ستراتيفيه الميم برانسيپ ديال لي ستراتيفيه، ولكن في لو بول ابيكال كنلقاو دي سيل. نكملو سامبل كتكون اون سول كوش، stratifié كيكونوا بليزيور كوش، اي بسودو ستراتيفيي الميم برانسيپ ديال ستراتيفيي، ولكن كنلقاو في لو بول ابيكال دي ميكروفيلوزيتي ولا دي سيل فيبراتيل. حنا غادي نشوفو من بعد غادي نعرفوا واش يمكن يكونوا دي ميكروفيلوزيتي ولا دي سيل فيبراتيل. من بعد selon le type de différenciation des cellules on distingue des épithéliums de protection, d'échange, d'absorption. يعني على حسب هذوك لي ديفيرونسياسيون اللي غيكونوا في لو بول ابيكال ديال لا سيلول غادي يمكن لينا نحددوا يعني النوع ديال هاد ليبيثيليوم دو ريفيتمون. فاذا كانوا دي ميكروفيلوزيتي راه غادي يكون الدور ديالو غيكون كيلعب دور في لي زيشونج و لابسوربسيون. الا كانوا دي سيل فيبراتيل غادي يكون عنده دور في لا بروتيكسيون. في الاخير نكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. الى عجبك الفيديو دير جيم وبارطاجي مع صحابك، ما تنساش تشترك في القناه باش يوصلك الجديد، ومرحبا باي انتقاد.